Hi جميعا. Hi. هايدي لونا ماشية أنا وياها على السيارة، بس هيك حابين نحكي إنه هي كتير حلوة وعيونها خضر زرق. عيونك زرق ولا خضر وزرق بيتغيروا. Okay. بس ليكي شو سر الجمال؟ بتعملي رياضة؟ شو بتاكلي؟ بعمل رياضة يوميا، ما باكل غير خضروات، بمشي كل يوم ساعة ونص لساعتين. عم تحكي جد؟ أكيد لا. بس إن شاء الله بصير هيك يا رب، ادعوا لي. ما بتعملي رياضة؟ لا، ما بعمل رياضة، بس مفكرة جديا إنه لازم أصير أعمل رياضة إجباري يعني. ليكي بس عندي سؤال، بس خلينا نطلب الاسانسير انا وياكي. عندي سؤال، كيف عم تلحقي بين جامعتك و ان شاء الله بعد لي كم شهر، يعني بشهر 2 2016 بتخرج ان شاء الله يا رب، اذا الله راد بفتك من هالموضوع لانه تعبت كثير. على فكرة اجى الاسانسير. Okay. كثير كثير صعب التنسيق بين الجامعة والسفر والتصوير، بالاخص التصوير ما بيكون يعني يوم او يومين انك تغيبي، لا بدك وقت وبدك تعوضي المحاضرات. على فكرة انا طالعه عشان بضحك. تعوضي المحاضرات وتحاولي تمشي مع الدكاترة والطلاب، أهم شيء اللي بينقوا على كل إشي. يعني مش سهل. وقعتك لناس. Okay. مش سهل بالمرة. ليكي حتصيري شو، خليني أصور حالي عم بسأل، حتصيري شوي active على ال social media صح؟ بقولك بالأسابيع الأخيرة فكرت بالموضوع والله إنه ليه لا، يعني سهل كثير، سهل وبيعمل لك انتشار يعني بهذا الفترة اللي احنا عايشينها. فشكلي رح اغير رأيي، بس لسه يعني لسه. ليكي بقول لك شيء بس خليني okay. وحلو بسليكي انت كمان، بيعبي لك شوي وقتك اذا يعني عندك وقت فراغ. لا هلا انا مش يعني انه ما عندي وقت فراغ، بس جد قليل جدا يعني، حتى وقت فراغ بتمنى يصير الواحد بس بده يقعد مع نفسه. ليكي سؤالي الاخير قبل ما تطلعي بالسيارة، قد ايه في شباب معجبه فيكي وشو هو مواصفات فارس الاحلام؟ بحب الحب كثير بس مش عم بيزبط معي. ليه؟ ما بعرف انا انت يعني نكديه؟ لا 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 إيه انا في كم حدا هيك حكى لي بس انا لا اتوقع. لا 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 مش نكديه، انه هن بيقولوا هيك بس انه مش انا نكديه، بس انه مرات يعني بتكوني يعني مش بال mood انك خلص خلص اتركي على الله. طب شباب يعني بعدها single ايه يا حرام. وعلى فكرة ما انا شايفه حالها، يعني فيكم تسيطروا عليها بعد، بتعرفي انت الشاب الشرقي يعني بحب يسيطر. ايه لا بس انه انا كثير بحب انه هو اللي يكون مسيطر، بس يعني اشي منه حبيبي بس اذا قدر. لا اذا قدرت. لونا انبسطت فيك كثير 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 و bye. هلا خليني اسلم عليها. Bye bye.